الكوارث فيها تكون طبيعية أو من صنع الإنسان، بس مواجهتها وإدارتها هي من مسؤولية الدولة. 30 سنة بعد انتهاء الحرب، لبنان بعده مش حاضر لمواجهة أو تفادي أي أزمة، لا بل صار فشل الدولة سبب للكوارث. حسب دراسة عن استعداد وقدرة مدن عربية لمواجهة الكوارث، طلعت المدن اللبنانية هي أسوأ مدن. بالرغم من إقرار لبنان على عدد من الاتفاقيات الدولية، بعده لليوم ما حقق شيء من متطلبات الإدارة السليمة للكوارث، وفضل يتكل على المساعدة الدولية والمؤسسات الغير حكومية. ضعف الدولة عنده كذا سبب. وقت مناخد مثلا الدفاع المدني، بيظهر ضعف الدولة من قلة الموظفين المتخصصين والمعدات وغياب استراتيجية وميزانية لمعالجة هيدا النقص. الدفاع المدني بيتكل على متطوعين وبينطر قرار رسمي من الدولة لتثبيتهم ليصيروا موظفين، ولليوم حوالي 5000 متطوع ناطرين الدولة تعطيهم حقوقهم العمالية. الدفاع المدني ميزانيته بس 0.6% من ميزانية وزارة الداخلية. بالمقابل مثلا تمويل قوى الأمن الداخلي بشكل 76% من نفس الميزانية. المشكلة مش بس بضعف الإمكانيات، بس كمان بقدرة التحرك وحسم القرار. صلاحيات المديرية العامة للدفاع المدني محدودة، وبتضطر تقدم مكتوب للأجهزة والدوائر والوزارات المعنية لتقدر تتدخل. ضعف الدولة موجود كمان بالتنسيق بين المؤسسات. فبال2009 شكل رئيس الحكومة فؤاد السنيورة لجنتين، وتم تصديق على استراتيجية لمواجهة حرايق الغابات بمجلس النواب، وجا تمويل من UNDP و3 هليكوبترات للجيش. وبال2019 وقت احترق البلد، بين انه بس 7 من اصل 200 سيارة اطفاء مجهزين لحرايق الغابات، وال3 هليكوبتر معطلين وما حدا دافع حق صيانتهم. كلن عندهم طيارات حتى يطفوا النار، إلا عنا بلبنان بأغصان الأشجار. كل مشاريع القوانين يلي اقترحوا لتنظيم وتنسيق المؤسسات بقيوا بجوارير المجلس. بال2010 تأسست وحدة إدارة مخاطر الكوارث عند رئاسة مجلس الوزراء كمشروع ممول من UNDP، وكانت أحد مسؤولياتها بلورة استراتيجية للتنسيق بين المؤسسات المعنية بإدارة الكوارث. بس لليوم بعد هالوحدة بلا ميزانية، متكلة على دفع معاشات موظفينها القليل من UNDP. بظل غياب أي سياسة لتجنب ومواجهة الكوارث، اجى انفجار المرفأ ليأكد خطورة نهج الدولة. بدل ما تستلم إدارة مخاطر الكوارث يلي بيترأسها رئيس الحكومة المهام المتعلقة بتداعيات الانفجار والتنسيق على الأرض، بقرار من وزيرة الدفاع تم تسليم الجيش هيدي المهام، ومن بينها تنسيق وإدارة المساعدات ومسح الأضرار. المدنيين تم استبعادهم والجيش استلم، وأعلنت الحكومة حالة طوارئ غير دستورية. رغم قدرات الجيش التنظيمية، هالمؤسسة مثل باقي المؤسسات الرسمية بتعاني من نفس العوارض: فساد وهدر وقلة كفاءات. إنما المشكلة الفعلية هي بخلط المهام، أي طلب من مؤسسة أمنية استلام مهام اجتماعية وإنسانية. مش بس لأنه الجيش ما عنده هالخبرات، بس كمان في خطر فعلي هو الانزلاق الأمني أو عسكرة الكوارث. لما تستلم مؤسسة أمنية مسح الأضرار وتقييمها وتقديم المساعدات، هيدا بيشكل خطر على الحريات، وبيعطي هالمؤسسة العسكرية مدخل على بيوت العالم ومعلومات عنهم. بعد سنة من القمع والعزلة الخارجية، تم تقديم الجيش كمؤسسة إغاثة لتبييض صورتها وصورة أطراف سياسية مرتبطة فيها. بعد الدولة رافضة التعاطي مع الكوارث، وخاصة يلي هي من صنع الإنسان، وهيدا بيرجع لأسباب سياسية بحت، منها رفض أي مسح لمؤسسات الدولة أو للمباني العامة أو الخاصة لمعرفة محتوياتها الخطرة أو المتفجرة تتفادى كوارث مثل انفجار مرفأ بيروت ب4 آب. مش بس عم تفشل الدولة اللبنانية بتجنب وإدارة الكوارث، صارت هي عم تخلق الشروط لهالكوارث. ما عادت الكارثة طبيعية، بل صار في مسؤولين عنها، وتنتجنب هالكوارث صار بدنا تغيير سياسي.